السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة. 5 مفاتيح تخليك تقوم لصلاة الفجر. الموضوع مش منبه، الموضوع قلب. انت مش بتفوت صلاة الفجر علشان نومك تقيل، انت بتفوته علشان في حاجة جواك مش متصلة بربنا زي الأول. خليني أكون صريح معاك، كم مرة صحيت على صوت الأذان وبصيت في السقف كده وقلت 5 دقايق كمان، وقمت لقيت الشمس طلعت. الإحساس ده عارفه؟ الإحساس إنك زعلان من نفسك بس برضه بتكرر نفس الغلط. طب ليه؟ ليه حاجة زي الفجر ممكن تغير يومك كله تبقى تقيلة عليك بالشكل ده؟ عارف الإجابة؟ علشان الفجر مش معركة جسم، دي معركة قلب. القلب لو حب هتقوم من غير منبه، ولو بعد هتنام حتى لو صحيت. الموضوع مش إنك ضعيف، الموضوع إن قلبك محتاج يرجع يحس. والحلو إن اللي ضاع ممكن يرجع، وإنك ممكن من بكرة تبقى واحد تاني خالص. وقبل ما نبدأ رحلتنا حبيت أفكر حضرتك تعمل لايك وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش. ولو نفسك تقوم للفجر بجد مش بالعافية كمل، لأن اللي جاي ممكن يغير قلبك قبل منبهك. ويلا بينا نبدأ رحلتنا. وأول مفتاح يخليك تقوم لصلاة الفجر وهو حب الصلاة، السر اللي محدش قالهولك. قال الله تعالى: وأقم الصلاة لذكري. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال: وجعلت قرة عيني في الصلاة. الصلاة عمرها ما كانت عبء، احنا اللي فقدنا طعمها. زمان كانت الصلاة راحة، لكن دلوقتي للأسف بقت واجب. طب ليه؟ لأن القلب بعد. لما تحب حد بتجري تقابله، ولما تبعد للأسف بتتهرب منه. الفجر مش تقيل، انت بس مش حاسس انه لقاء. لو حسيت انك رايح لربنا هتقوم مهما كنت تعبان. كان أحد العباد يقول: إني لأنتظر الصلاة كما ينتظر العاشق لقاء حبيبه. في شاب كان بيأجل الفجر دايما لحد ما بدأ يقرأ قرآن قبل النوم، وقال: بقيت بستنى الفجر مش بهرب منه. واللي عايز أقوله لحضرتك، غير إحساسك بالصلاة. الصلاة مش واجب، دي دعوة من ربنا ليك كل يوم. لو حسيتها كده هتقوم، مش غصب عنك لكن شوق ليها. وتاني مفتاح يخليك تقوم لصلاة الفجر وهو الذنوب التقيلة بتشدك لتحت. قال الله تعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. في حاجة اسمها قلبك تقيل، مش تقيل بالنوم لكن تقيل بالذنوب. كل ذنب بتعمله بيحط طبقة على قلبك لحد ما تبقى مش حاسس ولا عندك طاقة تقوم. لأن الطاعة محتاجة قلب خفيف نظيف مش متراكم عليه حاجات. والفجر مش بعيد عنك، للأسف انت اللي تقيل عليه. قال أحدهم: كنت أذنب فأحرم قيام الليل أياما. في شاب كان بيضيع الفجر باستمرار، لما بدأ يبعد عن ذنوب معينة قال: بقيت أصحى بسهولة غريبة. واللي عايز أقوله لحضرتك، مش كل المشكلة في النوم. راجع يومك وراجع قلبك وقلل ذنب واحد بس وشوف الفرق. هتلاقي الفجر بقى أقرب والقلب بقى أخف بكتير. وتالت مفتاح يخليك تقوم لصلاة الفجر وهو النية الصادقة، مفتاح قيامك. قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى فراشه وهو ينوي أن يقوم يصلي من الليل فغلبته عيناه حتى أصبح كتب له ما نوى، وكان نومه صدقة عليه من ربه. اللي بيقوم للفجر مش دايما أقوى منك، بس هو أصدق منك. قبل ما ينام بيكون واخد قرار مش مجرد أمل. النية الصادقة بتتحول لقوة بتصحيك حتى لو تعبان وحتى لو النوم تقيل. ربنا بيعين دايما اللي ناوي بجد، لكن اللي بيقول يمكن
بيفضل نايم. كان أحدهم يقول قبل النوم: اللهم لا تحرمني لذة القيام. وكان بيستيقظ قبل الفجر دايما من غير منبه. شاب قال: أنا كنت بنام ناوي أتهرب، لكن لما غيرت نيتي بصدق قال بقيت أصحى قبل المنبه. واللي عايز أقوله لحضرتك قبل ما تنام، خليك صريح. أنت عايز تقوم بجد ولا بتضحك على نفسك؟ قولها من قلبك: يا رب أنا عايز الفجر. هتحس بفرق، لأن ربنا بيعامل القلوب مش الكلام. ورابع مفتاح يخليك تقوم لصلاة الفجر وهو نظام حياتك بيحدد طاعتك. قال الله تعالى: وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال: بارك الله لأمتي في بكورها. انت مش آلة، جسمك له نظام. لما تقلب الليل نهار ما تستناش تقوم للفجر، لأن السهر عدو الفجر، والموبايل أكبر سبب. كل ساعة بتسهرها بتبعدك عن القيام. وعلى فكرة، الفجر مش لحظة، ده أسلوب حياة. لو عدلت يومك هتعدل صلاتك. وكما ورد عن الصحابة في الأثر أنهم كانوا ينامون بعد العشاء مباشرة ليستيقظوا للفجر بنشاط وقوة. في شاب كان بيسهر للفجر مستحيل يقوم، لكن لما بدأ ينام بدري قال: الفجر بقى طبيعي ومش معجزة. واللي عايز أقوله لحضرتك: ما تلومش نفسك، لكن ابدأ بنظامك وقلل سهر وقلل الموبايل ونام بدري. هتلاقي نفسك بتقوم بسهولة مش بعذاب. وخامس مفتاح يخليك تقوم لصلاة الفجر وهو الصحبة اللي ترفعك أو للأسف توقعك. قال الله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال: المرء على دين خليله. انت انعكاس للناس اللي حواليك. لو كل اللي حواليك نايمين هتنام زيهم، لكن لو في حد بيقوم هيشدك معاه. الصحبة مش رفاهية، ده عامل حاسم. حتى رسالة قمت ممكن تصحيك. لوحدك أصعب، لكن مع حد أسهل بكتير. كان بعضهم يمر على أصحابه قبل الفجر يوقظهم واحدا واحدا للصلاة. في مجموعة عملوا جروب لصلاة الفجر، كل يوم يصحوا بعض. واحد قال: الجروب ده غير حياتي. واللي عايز أقوله لحضرتك: ما تبقاش لوحدك، دور على حد يساعدك، حتى لو شخص واحد. الطريق مع حد دايما أسهل، والفجر مع صحبة دايما أجمل. اختار صح وصدقني هتتغير من جوه. وأخيرا هقول لحضرتك حاجة مهمة جدا: 5 مفاتيح تخليك تقوم لصلاة الفجر. الفجر مش اختبار، الفجر اختيار. اختيار بالراحة لحظية وراحة عمر. كل يوم الأذان بينادي عليك وانت اللي بتقرر هتقوم ولا للأسف هتأجل. محدش بيقوم للفجر كامل، كلهم بيقوموا وهم بيحاولوا. وانت مش ضعيف، انت بس محتاج تبدأ. ابدأ حتى لو بتتعب، وابدأ حتى لو بتقع، وابدأ حتى لو مرة واحدة في الأسبوع. بس ابدأ، لأن اللحظة اللي هتقوم فيها بصدق هتحس إن قلبك رجع ينبض من تاني. والفجر مش فرض بس، ده بداية حياة جديدة. وأخيرا أدعو الله: اللهم يا مقلب القلوب اجعل قلوبنا معلقة بطاعتك. اللهم أيقظنا لصلاة الفجر بقلوب تحبك وتسعى إليك. اللهم ارزقنا لذة القيام بين يديك في ظلمات الليل. اللهم طهر قلوبنا من الذنوب التي تحرمنا من طاعتك. اللهم اجعلنا من عبادك الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعل الصلاة نورا في قلوبنا وسكينة في أرواحنا. اللهم لا تحرمنا لذة القرب منك يا رب العالمين. وما تنساش لو عجبك الفيديو اضغط لايك واشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد. ولو نفسك تبقى من أهل الفجر اكتب لي في التعليقات: رب اجعلني مقيم الصلاة.
وما تخرجش قبل ما تشارك الحلقة، يمكن تكون دي بداية أول فجر حقيقي في حياتك. جزاكم الله كل خير على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.